لا احنا باش نبداو. اسكو سي بوسيبل tu te présentes تقول لنا شوي انت شكون ومن وين avec plaisir. فاطمة رغي، عمري 27 سنة، مواليد 1987. بيانتو عيد ميلادي باش نعمل 28 ans. نخدم قريت حد الباك وعملت فورماسيون في الانفورماتيك البيروتيك. خدمت في شركة متاع سوسيتي دو روت دي باتيمون 6 أشهر جست بعد الباك بتاعي. من بعد خدمت في ان طونك اسيستانت متاع داف مدير المالي ونراقب في الكاس سنترال. انت جو في لو كونترول دو لا كاس سنترال. من بعد خدمت في سنتر دابيل بريفي، عملت شارجي دو كليونتيل سيرفيس كوميرسيال متاع فرانس تيليكوم يا اورانج اون سو تريتونس لهنا في تونس. ومن بعد مشيت نخدم في تونيزي تيليكوم، عملت ان انتروتيان ومشيت دخلت نخدم في لوبيراتور هيستوريك اللي عندنا هنا في تونس نتاع الاتصالات تونيزي تيليكوم. خدمت من الاول في سنتر دابيل مدة عامين. ومن بعد صارت لي شوية اضطرابات مع عارفي شوية مواجهات، اضطرت ورجعت الحمد لله نخدم ورجعت مترسمة. تويكا حاليا نخدم في وكالة تجارية كيف تيما كوميرسيال وريلاسيون كليون. أنا صغيرة في دارنا، عندي نعيش مع أمي وبابا، وعندي أختي الكبيرة عمرها 32 سنة 33 سنة، وخويا عمره 32 سنة، وخويا واحد آخر عمره 29 سنة، وأنا عمري 27 سنة. وين عايشين؟ نعيشوا لهنا في تونس. مازلت كي تزوجت عندي شهرين بالضبط. مبروك. يعيشك. نسكن كيف لهنا في تونس، مانيش ما بعدتش برشا على تونس. في عائلتي ما ثماش شكون سانديكاليست، انا اماتريس. انا عندي شخصيه معناتها نحس روحي ديما نحب ندافع على روحي، ما نحبش شكون يظلمني. ملي انا صغيره معناتها عندي الروح نتاع القياده، عزة النفس عندي قويه برشا. نحب ديما نكون معناتها سوليد، نحب برشا المواجهات، ديما نحب المغامرات. اي حاجه فيها مغامره فيها خطر نحب نمشي لها. حتى في الالعاب كي نمشيو للمناج ولا حاجه ماذا بينا نلعب كي نلعب في مختار اللي باش نتقلب وراسي يولي لوطه ساقاي الفوق وباش نطيحك في كل مره ولا. دونك سي ان بو بارتو. هذايا معناتها فاطمه. امي في الدار ما تخدمش، بابا يخدم حاجات. اختي عملت باك ومن بعد كي قرات عامين انجلي وما كملتش، عندها صعوبات صحيه اللي ما خلتهاش تكمل قرايتها وما خلتهاش تخدم تا نون بلو، عندها صرع دونك ديما توخ وكل ما معناتها سي با كوتيديان. مي كل خدمه تدخل لها يصير لها فيها كريز يخرجوها معناتها سويتا صا. تخدم تويكا في بوتيك نتاع حوايج صغار. خويا الكبير كان يخدم كوميرسيال في الكترونيب اللي يبيعوا في الكتروميناجي، تويكا يخدم سوسيتي دو ترانزيت ما عندهمش نقابه. خويا الصغير يخدم في مونوبري كيف دان كوميرسيال، اما عندهم نقابه وانخرطت ما هوش ناشط في النقابه. انا بركه صغيره من الاول معناتها ما صارتليش صعوبات بالنسبه لنشاطاتي، ما كنتش ناشطه قبل الثوره. ملي صارت بديت الثوره نتاعنا نهار 17 ديسمبر مع محمد البوعزيزي كي حرق روحه في سيدي بوزيد، بديت نشط على الانترنت، نشط شويه على الفيسبوك. معناتها ما كنتش من الاول ماذا بيا ديما ندافع، اما ما اقول انتوراج نتاعي ما في حتى حد سانديكاليست، ما في حتى حد معارض. معناتها ما لقيتش شكون باش يدفعني ولا يحطني سور لا بون فوا. اون بلوس ما قريتش فاكولتي باش نعرف العباد هذوك، خاطر في الفاكولتي نمشيو نحنا تاكل تعليم معناتها للعالي وغاديك معناتها تكون شخصيتك وتعرف العباد حتى المعارضين حتى قبل الثوره معناتها موجودين. فهمت في الفاكولتي موجودين الاتحاد الطلبه معناتها تلقى هيكل اللي تنجم تكون فيهم شخصيتك، تكون في معناتها تعمل فيهم تنمي فيهم معارفك. انا ما قريتش فاكولتي دونك ما يمكن تتخبي هذيك الحاجه اللي خلتني ما نوصلش اني باش نتعرف معناتها على العباد هكايا وما نبداش مسيرتي النضاليه معناتها انتر بارونتيز. انا مازلت كي بديت معناتها ما عندي ما نضلت مازال، اما مسيرتي هذه البسيطه معناتها باش نبداها على بكري. ما الحمد لله لقيت جات الثوره باش وقبل الثوره كما قلت لك معناتها نهار 17 ديسمبر بديت على الانترنت كيما بداو شباب تونس الكل، معناها ما خليتش روحي للاخر
وكانت ديما امي تخاف عليا وتقول لي يزي وخلينا رايبين ومش وقت وش بك تعمل هكايا ونحي تو يجيو يهزوك، خاطر قبل معناتها من 17 ديسمبر ل 14 جانفي العباد الكل خايفين، معناتها ما فهمش شكون اللي اون سيكوريتي وما نعرفوش شنو باش يصير في البلاد. معناتها سي فغي بداو العباد تخرج، بداو مسيرات في متحف محمد علي معناتها في الاتحاد العام التونسي للشغل، اما ديما ما نعرفوش شنو قاعد صاير بالضبط. معناتها هذاك علاش امي قاعده ديما خايفه وتقول لي ليه وصايب علينا وشنو باش يصير زعما اكسيتيرا. وكيف كان 2011 كانت ايامات سورتو معناتها من نهار 1 جانفي معناتها من راس السنه الميلاديه حتى نهار 11 مش 11 هو 14 معناها لو 14 جانفي هو خرج بن علي. لو 14 جانفي صارت اكبر مسيره عندنا في تونس مع تخرجات الكل باش يقولوا ديجاج بن علي، معناتها الكلهم سيفدوا وما عادش عندهم معناتها حتى حل واحد اخر كان باش يخرجوه، فهمت؟ دونك شاركت هبطت في المسيره، خديت تاكسي خديت باش نمشي نخدم. تاكسي قال لي ما نمشيش ما نهزكش تخدم مدري شنيا وما يخدموش قلت له نمشي نخدم. معناتها حسيت مشيت للمقر العمل نتاعي يا اخي ما فماش لا خدمه لا حتى شيء، لقيت ديجا احنا ماشيين معناتها باش ندخل نخدم غاديك نلقاهم العباد الكل خارجين في مسيره معناها مسيره كبيره برشا. دونك رجعت قلت له هبطني شرح ببورقيبه، رجعت شرح ببورقيبه كانت كيف العباد الكلهم مانيش فاهمه حتى شيء. كنت ماشيه لمتحف محمد علي نلقى برشا بوليسيه باش نمشي من هوني معناتها ما عادش انا عارفه روحي وين باش نمشي، فهمت؟ شنو عملت انت في 2011؟ انا قعدت نهار 14 جانفي معناتها نهار المسيره الكبيره قعدت وين باش نمشي، معناتها منين نمشي نلقاها مسكره، منين نمشي نلقى روحي ضايعه، ما فهمت حتى شيء. دونك جيتي اوبليجي باش نمشي ننضم للمسيره اللي هي تجمعوا كلهم قدام وزاره الداخليه. قعدت نرفع معاهم في الشعارات مانيش فاهمه روحي، نرفع الشعار زعما شنو باش يصير. لي كاميرا بارتو معناتها في اعلى البنايات اللي عندنا في شارع بورقيبه، ما فهمتش شنو باش نعمل. قعدت نخزر كل مره نحكي هكا شويه ومن بعد كان نخبي راسي تحت العباد، خاطرني خايفه اول مره معناتها باش نخرج في مواجهه هكاكا معناتها مواجهه صعيبه برشا، عباد معناتها تعذبت وقعدوا تحت الانقاض وصار فيهم اللي صار واللي غادر معناتها البلاد لاجئ سياسي من معناتها من ديكتاتور كبير عشنا معاه وعاشوا معاه برشا مظالم وظلم برشا الشعب نتاعو وظلم برشا المواطنين، ظلم بالطبقات الكل معناتها اللي لبس عليهم ظلمهم وفكلهم فلوسهم، الفقراء زدها مشهم، الطبقه المتوسطه غلى علينا المعيشه. دونك هذاك علاش مانيش فاهمه حتى شيء معناتها خاطر احنا ديجا الرياكسيون ما تعرفش شنو باش يصير من بعد. تنجم احنا كنا خرجنا في مسيره نجم يكون هبطه ما خرجش معناها ينجم يكون ما خرج. عشت معاهم اللحظات هذوك الكل، رفعت برشا شعارات من بعديك روحت ومن غاديك بديت المسيره نتاعي كي خرج بن علي فرحت على الاخر وانضميت للمسيرات الكل اللي تنظموا حتى كي وصلنا لاعتصام القصبه معناتها 1 و2. كان اعتصام القصبه 1 ديجا كان صعيب برشا على خاطر تعرضوا لبرشا تجاوزات معناتها اعتداءات برشا على المواطنين اللي كانوا باش يعتصموا وقتها وطردوهم وما خلاهمش معناتها يواصلوا الاعتصام نتاعهم. اعتصام القصبه 2 برمجني له بالكدا، دعينا له برشا على الانترنت معناتها انا ما كنتش باغمي العباد اللي دعات له راهو انا جوست شاركت بركه، اما معناتها قعدت معاهم كل جوارحي وعشت معاهم معناتها كل شيء على الانترنت. حتى نحن الوقت هذاك الكل الانفورماسيون الوحيده اللي تتعدى معناتها على الفيسبوك، اللي ثم يتعدى على الفيسبوك اللي ثم يتعدى سور انترنت، ابار سا ما عندنا حتى شيء معناها ما ثماش حتى حاجه اخرى ولا حتى انفورماسيون تنجم تعاون بها قد الفيسبوك. معناتها شبكات التواصل الاجتماعي هما اكثر حاجه اللي عاونتنا في الثوره نتاعنا. فوالا. عملتي حاجه تانية بعد جانفييه مشى بن علي في السنه 2011؟ كنت رحت للمانيفستاسيون ولا للريونيون عشنا بعديك في الاعتصامات وقعدت من وقتها ديجا خاطر احنا بديت الثوره نتاعنا في معناتها في اتصال تونس او ميم طون صارت عندنا ثوره نتاع
الاتصالات معناتها في خدمتنا نحن صارت ثورة خاطر كنا برشا مظلومين وصاروا لنا برشا مشاكل في الخدمة وكنا معناتها لقيناها فرصة باش ندافعوا بها على رواحنا باش نفرضوا وجودنا. ومن غادي بدات ثورة الاتصاليين احنا سميناها ثورة تونس ثورة الأحرار ونحن ثورة الاتصاليين خاطر لقيناها فرصة باش ندافعوا على رواحنا باش ندافعوا على مطالبنا على الترسيم نتاع العمال على برشا حاجات معناها بدينا من غاديكا. ووقتها انا لقيت روحي في هيكل نقابي خاطر في الاعتصام نتاعنا مانيش فاهمه حتى شيء. نشوف العباد الكل تعاون معناتها مانيش فاهمه العمل السياسي خاطرني مانيش سياسيه ما عندي حتى حد سياسي. كنت خرجت كين على حب تونس وباش ندافع على بلادي با بلوس كو سا. دونك هذاك علاش معناتها انا برزت غاديكا وفرضت وجودي معناتها في الاعتصامات وفي المسيرات. فدابا في 2011 بس في 2015 ديال الوقت يعني انا نقابيه اما حبيت جست نعطيك لونشينمون كيفاش وليت نقابيه خاطر ما كنتش نقابيه انا من الاول. كيف عملنا ثوره الاتصاليين معناتها بدينا في التحركات نتاعنا في شركتنا ومن وقتها خاطر نحن عملنا اعتصام العباد كل سمعتوا اعتصام دام 59 يوم مش نهار مش اثنين 59 يوم اعتصام تاع شركه واقفه وعاون ما يخدموش موش شويه وحتى قطاع عملوا. نحن الجامعه نتاعنا معروفه جامعه الاتصالات من اقوى الجامعات اللي عندنا في تونس معناتها كي تقف جامعه الاتصالات معناتها الكل الناس الكل يشهدونا ويعرفوا معناتها الوقفه نتاعنا اللي مانيش باش نروحوا بخفاي حنين معناتها كما يقولوها رانا باش نجيبوا مطالبنا وباش نربحوا المعركه اللي قاعدين نخوضوا فيها. وقتها بديت معناتها لقيت روحي في هيكل نقابيه برشا. لقيت روحي بديت نتهيكل معاهم بشويه قعدت بديت نفهم شنو عمل نقابي بديت نفهم العمل السياسي شكونهم الاحزاب وجوه قبل كنت نشوفهم ما نعرفهمش شكون. طريقه كي نشوف معناتها يمكن كما تشوفوا لهنا عندي في البيسي تصوير الشهيد شكري بالعيد اللي تم اغتياله في فيفري 2012 شكري بالعيد توفى. دونك تم اغتياله مازلنا ما نعرفوش شكون تو مازلنا معناتها الكشف عن الحقيقه بتاع اغتيال شكري بالعيد. معناتها نشوف وجوه سياسيه قبل في الاعتصام في الثوره بريود الاولانيه معناتها بريود جانفي ما نعرفهمش شكون معناها تاريكا ولينا نعرفهم شكون. بديت نفهم شويه في العمل النقابي بديت نتهيكل بديت نفهم في روحي. دونك تاريكا وليت نقابيه معناتها والفضل يرجع ديما للاعتصامات وللثوره اللي وللحظ اللي لقيته انا معناتها خاطر كنت في الثوره في حتى في اعتصاماتنا انا كما قلت لكم ما شفتوني قبل كنت مدينه معناتها ما كنتش هكايا معناتها مرأة عادية حتى كي كنت مدينه كنت مرأة عادية ما فهميش حتى ديفيرونس جوست لابارونس هكا هاو. دونك ما لقيت برشا انكادرومون العباد الكل تحب تاثرني في الهيكل النقابي لقاو فيا روح الدفاع لقاوني ديما حاضره في الاعتصام نبدا معاهم معناتها من الاول للاخر ما نروحش. ملي يبدا التحركات نتاعنا انا نبدا معاهم موجوده. دونك وكيف تشوفي دابا لا سيتوياسيون اكطويل نتاع لي جون في تونس كيف تشوفيها انت؟ والله لي جون في تونس كانوا موتيفي من الاول بالنسبه في العمل النقابي كانوا في السوسيتي سيفيل كل معناها كانوا موتيفي ويحبوا يدافعوا على تونس وكل. اما بالنسبه بعد ما صاروا الانتخابات كل مره وهما هاو باش يصير كذا هاو مازلنا ما صارش حاجه والوعود الزائفه نتاع الاحزاب السياسيه اللي قاعده تصير معناتها ذيك المشاكل اللي صارت لنا والعزوف الشباب عن العمل الاجتماعي خاصه معناتها هذيك الاشكاليه تويكا وضعيه الشباب عنا تول شوماج كبير برشا. هذيك علاش ولاو يقوموا معناتها الشباب ولا ديما نسمعوا برشا حاجات قاعدين يصيروا نتاع هاو قتل روحه هاو باش نق روحه هاو باش يحرق روحه معناتها ولات هذيك حاجه سهله برشا عندهم معناها. شنو هما المشاكل اللي برينسيبو بروبليم اللي كاينين على الشباب في تونس؟ البطاله اكبر مشكل عندنا في تونس
وحتى سبب معناتها الفساد نتاع الطبقة نتاعنا نتاع الشباب هي من البطالة. وكاين مشاكل تاني ولا؟ والله أكبر مشكلة هي البطالة pour le moment. خاطر كان ما ثماش البطالة معناتها ما تصيرش حتى مشكلة. علاش؟ على خاطر معناتها الشباب باش يكونوا باش يولي يخدم باش تحسن المداخيل نتاع العباد، باش تحسن القيمه نتاع عيشه العباد معناتها باش تتطور، باش يوليو يعرفوا اموا كيفاش معناتها عندهم لو مينيموم لي مويان دو في معناها فهمت. خاطر تويكا ما عندهم حتى شيء نو اوكان مويان. شو يقعدوا البطاله تخلف السرقه، تخلف حالات نتاع المخدرات، تخلف الفساد الاخلاقي بكل انواعه. البطاله سي نوليو نفكوا نتاع غيرنا معناتها مش ابار السرقه اني نفك لك نتاعك وعينيك تخزر معناها تحس روحك امونك دو سيكوريتي. البطاله تخلف زاد كيف استقطاب، وخاصه حالات نتاعنا نحن اللي صايره عندنا في تونس تويكا ما هي مش مقتصره بركه على البطاله، حتى اللي قاعدين يقراو تويكا اللي هم معناتها في سن صغيره عندهم مشاكل نتاع الاستقطاب وغسل الدماغ اللي عندنا نتاع البعثات هذوما لسوريا. خاطر انت الشاب التونسي كان عنده خدمه، كان عنده اوكيباسيون، كان عنده درجه معينه من الوعي. نحن حملات تحسيسيه عندنا في تونس ناقصين، مخدرات عطيه سيجارو معناتها زطله يفرهد به روحه، عطيه زريقه يزرقها يفرهد بها روحه باش يعيش في عالم اخر، باش يبعد من الواقع اللي هو عايش فيه. خاطر حتى في دارهم موش مرتاح، في دارهم هو بطال شوف امه كيفاش تعبه. خاطر عندنا المشكله نتاع الاقتصاد المهمش اللي عندنا في تونس معناتها ما عندهمش التضامن الاجتماعي، خدم ما عندهم حتى مويان دو سيكوريتي معناها فريمون الاقتصاد المهمش احنا دعمنا عليه ايتود. انتو بالحق حالات ما تتحزن القلب تشوف عبد كيفاش يخدم، والا حتى المراه ما تشوفها وقتاش تخرج باش تخدم ووقتاش تروح من الخدمه وشنو السيرفيس اللي تقوم به وشنو الصالير اللي تاخذ فيه معناتها فريمون سي اونتو وحاجه توجع القلب برشا معناتها بالحق حاجه محرجه وتوجعك برشا كيف تسمعها ولا كيف خاصة كيف تشاهدها انت وحدك. خاطر ساعات العبد كي يحكي لك مش كيما انت تمشي تهبط سوغ تيران وتعمل اون ايتود وتشوف العباد كيفاش عايشين. تلقاه تخدم من 7 نتاع الصباح ل 7 نتاع العشيه تاخذ في 250,000 وقت اللي هو باكل حليب ب 1200 فرانك، الخبزه 230 ولا هي 240، الباكيت اقل حاجه هي 200 فرانك، كعبه لي غورت باش تشريها لولدك 230 ولا 235 معناتها 250 دينار باش تخلص بهم ماء والا ضوء والا كريم تاع دارك والا العطار ولا باش تلبس بهم صغارك ولا باش تقريهم. هذيك علاش نلقاو حتى خاصه في الارياف معناتها بمناطق مهمشه هما الجهويات عندنا في تونس خلقهم بن علي واللي سبقوه زاد شوي، اما بن علي زرعها بالكدا معناتها الفتنه نتاع الجهويات زرعها بن علي وصاروا حتى ساعات معناتها حاجات نتاع روشيه اللي خلتنا فريمون معناتها نعيشوا انت من الشمال، انت من الجنوب، انت من الساحل، الساحل مدللين والجنوب هاوكا اللي عندهم البحر مدللين والمناطق الاخرين مهمشين نخليهم لا ماء لا حتى شيء. معناتها نوصلوا نحن تويكا في 2015 وعندنا مناطق في تونس ما عندهمش الماء الصالح للشراب، ونحكيو على اقتصاد ونحكيو على تطورات ونحكيو انا عندي تليفون 3G ونحكيو معناتها نجيبوا في التكنولوجيا لبلادنا والعباد تشري فيها. هذا انا معناتها جو سوي با معناتها كونتر لا تكنولوجي اللي عندنا، جو سوي بور خاطر نحنا ما نجموش باش نعيشوا ديكونيكتي مي او ميم طون كيما تتبع انت في البلدان الاخرى في التكنولوجيا حاول باش تتبعهم باش تقيم باقتصاد بلادك باش تحسن المناطق المهمشه باش توفر ابسط معناتها لو مينيموم دي موين دو فيفر معناتها على الاقل لو مينيموم دي بوزوان سي ان بوزوان هيومان الماء. علاش معناتها في وقتنا تاويك 2015 تلقاها امراه كبيره مسكينه وهزه فوق ظهرها بدون الماء باش تعبيه من عين ولا من جابيه ولا من سباله بوبليك
وتمشي بيه كيلومترات. علاش تويك احنا في 2015 ومازلنا نشوفوا في صغيرات مساكن يقراوا في مكاتب ومعاهم الحلوف يدور ومعاهم الكلب يدور ومعاهم ولا ساعات ثم اقسام طاحوا معناتها على التلامذه في وسطهم، ما ثماش حتى سيكوريتي. هذايا من غير ما نحكيو على الارهاب، من غير ما نحكيو على الامن اللي معناتها اللي قاعدين يموتوا كل يوم. وما فهمناش هاللوبي هذايا منين جاينا معناتها، خاطر تونس بالحق تونس اللي جهه يعرفها تونس الخضراء، يعرفها تونس المزيانه، تونس اللي فيها جو، تونس اللي فيها السهريات المزيانين، اللي فيها سهريات نظاف، فيها المهرجانات، فيها الثقافه، فيها الفنون، فيها المسرح. هذيك تونس بلادنا معناتها، هذيك تونس نتاعنا، هذيك هي معناتها بلد متفتح، بلد عربي مسلم. اما باش يكون بلد ارهابي ولا داعشي هذه لا سبيل اليه. خاطرنا نحن التوانسه نحبوا الفن، الفنون الكل نحبوهم، نحبوا نحبوا المسرح، نحبوا التمثيل، نحبوا الانفتاح، نحبوا تبادل التجارب، تبادل الخبرات. معناتها الشعب التونسي رانا مسلمين لا ماجوريتي، ما مش نحكي على الدين، خاطر احنا انديبوندامون ورانا متعايشين في تونس. خاطر تونس تبارك الله كان فيها المعمر الفرنسي، دونك قعدنا فرنسا لهنا نعيشوا معاهم. عندنا في تونس في جربه جنوب التونسي عندنا اليهود معناتها بنمبر كبير برشا وعايشين معاهم وبينا معاملات ونهنيو بعضنا في مناسباتنا وما فماش حتى اشكاليه. معناتها ما عندناش اشكاليات نتاع ديانه في تونس. كيف غاسيزم ما عندناش في تونس، كو سوسوا غاسيزم دو كولور والا الغاسيزم معناتها دو ريليجيون. اللي قاعدين تويك يحركوا الايادي الخفيه هذه اللي قاعده تحرك في الارهاب وتحب تزرعوا في تونس، نحن باش نحاولوا نتصديو له ويلزمنا نقفوا لرواحنا باش نتصديو له كوم يلفو. شنو هي شنو تفكر انت على اللي تشوفي الدولات العرب لا سيتوياسيون اكطويل؟ شنو هي هو الربيع العربي صار في تونس و بدأ معناتها من تونس وحب يوصل المغرب وما وصلش، وصل في مناطق معينة معناتها شوية بركة وما نجموش يواصلوا. وصل في مصر بالكدا، وصل في سوريا. لكن هالربيع العربي احنا معناتها خرجت هي حاجة من الشعب، خرجت سبونتانية تلقائية. الشعب معناتها تكلم، الشعب فاق، الشعب فد من معناتها ما عادش ينجم يتحمل لا سيتوياسيون اللي قاعد يعيش فيها هذيك، علاش تكلم. لكن الصرخة نتاع الشعب هذيك ثم معناتها أطراف أخرى استعملتها وقاعدة تستعمل فيها إلى يومنا هذا. هذيك علاش تشوفوا ليبيا كيفاش ولات. ليبيا ما عادش احنا ليبيا ديجا تنجم تكون اثرت لنا على اقتصادنا، حتى هنا في تونس معناتها خاطر كانت عندنا بيناتنا برشا مبادلات معناتها اقتصاديه وفما برشا توانسه يخدموا في ليبيا معناتها، حتى اللي كانوا يخدموا غاديكا ولاو هنا بطاله معناتها. زدنا حتى تو دو شوماج نتاعنا زاد عندنا هنا في تونس، وحتى مستحقاتهم من ليبيا ما عادش نجموا يخدموا خاطر ما ثماش حتى اموان دو سيكوريتي غاديكا في ليبيا. وصاروا لنا برشا مشاكل. عندنا في الجنوب التونسي راس جدير معناتها اللي يهربوا من ليبيا الكل، جميع الاطياف من العالم موجودين في راس جدير معناتها لاجئين في راس جدير. ويعلم ربي بالحاله غاديكا خاصه في الصيف والسخانه، ومعناتها الهيكل الطبيه الموجوده غاديكا من العالم الكل قاعده تجي معناتها غيان كو بور لي سوتونير. نحن زاد كيف حتى من العاصمه وقت صارت الثوره معناتها في ليبيا، ثوره 24 فبراير نتاعهم معناتها هزينا دي معناتها اعانات للجنوب التونسي وقمنا برشا معناتها قوافل لبسه دويات ماكله معناتها غيانكم باش نعاونوهم. اما تويكا بالنسبه للربيع العربي والله سالتني سؤال معناتها فريمون ما عنديش ليه حتى اجابه، على خاطر انا بيرسونيلمون من رايي معناتها الثوره نجحنا في تونس، خاطر نجحت في تونس بيسكو وصلنا عملنا انتخابات ديمقراطيه ونجحنا معناتها الاجواء الانتخابات، خاطر هذوما الكل الاغتيالات اللي قاعده تصير وهالضربات نتاع الارهاب تنجم تصير في اي بلاد في العالم ترميلها الا ايادي. اون بلوس هذايا معناتها تحب il veut détecter معناتها لوبورتونيتي نتاع الشعب شنو نجم يعمل وكيفاش نجم يتصرف معناتها فيزافي سا. هيا اسمع نحن باش نقتلوا السياسي الفلاني خلينا نشوفوا لا رياكسيون نتاعها. احنا الاغتيالات السياسيه ما ولاتش حاجه معناتها عاديه عنا في تونس، اما تلمون استانسنا معناتها بداو باغتيال معناتها سياسي كبير عنا في تونس شكري بالعيد ومحترم برشا
وعنده قيمته في البلاد وعنده كلمته، خاطر قلقهم برشا معناتها في لي بلاتو بعد ما صارت الثوره. كل ما يستدعوه معناتها في التلفز ويحكي ديما يحكي في كلام جرح. ونحن توا معناتها انا عنده تلك عامين ملي توفى ربي يرحمه ان شاء الله، التوا واقفين على كل كلمه يقولها قالها شكري بالعيد ربي يرحمه في لي فيديو نتاعو. كل مره اون بارتاج ميم سور لي ريزو سوسيو، هاو قال شكري، هاو اللي صار تويك قال عليه شكري قبل، هاو اللي حكينا عليه شكري قبل. كيف بعديك اختلوا محمد البراهمي زعيم قومي معناتها عندنا في تونس كيف ومن بعديك داروا على الجنود. وديما الضربات نتاعنا تجي في اوقات حرجه معناتها في رمضان، في مناسبات نتاعنا الوطنيه معناتها عيد الجمهوريه ديجا بيانتو نحن باش نحتفلوا بيه، وهو معناتها ما عادش فريمون احتفال لعيد الجمهوريه خاطر ولا عندنا مناسبه اليمه اللي هو تم في اغتيال الشهيد محمد البراهمي ربي يرحمه الحاج محمد البراهمي. الاوضاع قلت لك بالنسبه لتونس معناتها وصلنا حققنا نسبه باهيه من الديمقراطيه. كيف عملنا انتخابات مره واثنين، عملنا انتخابات تشريعيه ورئاسيه، نجحوا الانتخابات، صوتنا بكل نزاهه معناتها من غير ما ندخلوا في التجاوزات الصغيره اللي صارت. اما على العموم صارت انتخابات معناتها بالكدا، ورينا اللي نحن شعب قوي، ورانا كي نحبوا حاجه نوصلوا لها، ورانا ندافعوا على كلمتنا، ندافعوا على صوتنا. هذه معناتها بالنسبه لتونس. بالنسبه لمصر الثوره نتاعهم زاد بلوز ما نجحت، ما عندهم برشا خلافاتها ورابعها ومدري شنو، ثم برشا انشقاقات. ما نجموش نقارنوا الشعب التونسي بالشعب المصري خاطر الشعب المصري برشا خاطر لي نومبرو. نحيي زاد الشعب السوري برشا. نحيي بشار على قوته وعلى تصديه هذا رأيي الشخصي معناتها ما هوش رأي التوانسة الكل، اما ذا نحكي انا راني رأيي الشخصي. نحيي بشار الاسد على اللي قاعد يعمل فيه تويكا وعلى التصدي للاشكال بالحق نقولهم اشكال خاطر ما همش ما نعتبرهمش مواطنين سامحني، ما نعتبرهمش من مكونات الشعب السوري على خاطرهم اللوبي الفساد الاخلاقي اللي عاملينه تويكا باسم الدين في سوريا. والشباب اللي عندنا من تونس ما توصل تخلي امك، تخلي صغارك، تخلي مرتك، تخلي خواتك، تخلي العباد الكل وماشي غاديكا معناتها باش نمشي نجاهد باش يعطيوك معناتها فلوس خاطر عرفوا على شنو باش ينزلوا يعطيو فيهم في الفلوس. علاش؟ خاطر الشعب جيعان. علاش تمشيو لسوريا؟ يمشيو لسوريا للجهاد. لكن علاش؟ شنو عندهم في سوريا احسن من تونس؟ سي سا هذيك اللي حكيت لك فيه من الاول، قلت لك الدمغجه البطاله. انت تبدا عبد بطال بحذاك تجي تحكي معاه كلمتين، تعرف كيفاش تدخله، تعرف كيفاش تحكي معاه، هاي تحب فلوس نعطيك، اجا ارجع على ربي، معناتها يزينوا لك تصويره حتى الدين معناتها حاجه اخرى تولي. يعملوا لك غسيل دماغ بالكدا باش يخليوك انت تمشي لغاديكا باش تجاهد باسم الجهاد، توصل حتى تهز زوجتك معناتها مرتك اللي باسم جهاد النكاح معناتها حاجات فريمون دي تيرم عمرنا ما سمعناهم معناتها كلهم جدد. بس يمشيو على الفلوس ولا يمشيو على الدين؟ الدين عمره ما كان هكا. الدين الاسلامي يعني انا مسلمه لان الاسلام مش باش نختصروا اما نعرف لا اله الا الله محمد رسول الله. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم كان هما على اليهود تويكا وهاو بيهم وعليهم الكفار هما قاعدين يكفروا فينا. انا مسلمه ونشاهد ويقول لي انت كافره معناتها غيانكم كيفاش لابسه ولا معناتها نحكي على الطائفه هذيك الارهابيه اللي يقولوا باسم السلفيه لكن هما ماهمش سلف صالح. خاطر الرسول صلى الله عليه وسلم قبل كي فقد عنده جار يهودي ديما يتعدى من البحثات، جات بيريود فقدوا معناتها قال شبيه اليهودي معناتها يحكي مع الصحابه قال لهم اليهودي شبيه ما عادش يتعدى، قالوا راهو اليهودي مات مشى في زنازته معناها. الرسول صلى الله عليه وسلم نحن معناتها نتبعوا سنته ومعناتها وتعايش مع اليهود تعايش مع لطيف الكل. نحن معناتها باش نجيو خير من الرسول صلى الله عليه وسلم امبوسيبل. نحن هذيك قدوه لنا نحن بالنسبه للمسلمين معناتها الامه المسلمه هذيك قدوتنا ونبينا معناتها وهذيك ديانتنا. وما قالناش اقتلوا اسمع انت مسيحي ما نحكيش معاك، اسمع انت يهودي ما نحكيش معاك. احنا نتعايشوا تربينا ديننا دين تسامح، ديننا دين وديجا دين الاسلامي ما قالكش امشي اقتل الجنود اللي ما عندهم حتى دخل في شهر رمضان سبحان ما يجيش معناه. لو انت تفكري ان جينيرال شنو هو الفرق بين قبل 2011 وبعدين في الدولات العرب كلهم
في الفرق ولا لا؟ فما فرق اكيد، فما فرق. انا اللي فرحانه بيه معناتها بعد الثوره اللي صار اللي لسانه تطلق. قبل كان المعارضين بركه وكانوا معناتها يزيتي اتاكي يتكلم ياكل العصا من بعد. بالنسبه لنا احنا تويكا الانجاز معناتها اللي صار انها الثوره معناتها جابت لنا حريه التعبير، رسائل ديمقراطيه في البلاد الكل بين المواطنين، الحريات الشخصيه، و معناتها حاجه باهيه برشا هذيا. تتكلمي على تونس ولا على الدولة العرب؟ والله حتى في دولة العرب الكل ما عندهم معناتها مينيموم تاع ديمقراطية، مينيموم تاع حرية التعبير، معناتها هذاك الكل اللي كانوا معناتها بون ديمقراطية بلوز او موان. ليبيا منوش نحكيو على ديمقراطية جملة واحدة، مصر بلوز او موان نجمو نحكيو شوية على ديمقراطية، سوريا نحكيو على ديمقراطية خاطر قاعدين معناتها يسو كومبات زوز مع بعضهم، معناتها جماعة بشاري وحدهم وداعش وحدهم، دونك ثكم زوز انكم هذا كومبا صايره بين زوز من الناس قاعدين ياكلوا في بعضهم. اما بون ثم مينيموم تاع ديمقراطيه خاطر بشار مش قاعد يقمع فيهم الكل، حتى اللي قاعد يحكي معناتها مش ما رجعش معناتها الاستبداد والظلم اللي كان قبل. بالنسبه للوضعيه نتاع اللي قبل 2011 معناتها مع الرئيس السابق لتونس زين العابدين بن علي، معناتها كنا ما نحكيوش، ما تربينا على الخوف، تربينا على انه الرئيس الدوله مقدس ما نحكيش معاه، معناتها هذيك حاجه تصويره غاديك ما تحركش ما تمسهاش، ما رد بيك تحكي عليه، تطلع في تاكسي امبوسيبل حتى بتفدليك ما تجبد عليه. هذيك عندنا حريه التعبير، ساعات توصل همجيه سي فغي، اما ديما معناتها نحاولوا معناتها اون ريسبكت نو ليميت. فوالا هذايا معناتها لا ديفيرونس بالنسبه لوضعيه البلاد. moi personnellement je vois اللي الوضعية الاقتصاد مع الثورة خاطر قبل كان يسرق الرئيس المخلوع وكانوا عندهم برشا مشاكل معناتها مع العباد، مع هو سامحوني مع هو معناتها الأطراف العائلة المالكة اللي كانت قبل كانوا مهمشين برشا عباد، كانت أما كان كل شيء ببركته معناتها بالحق. الحقيقة هذه حاجة أنا بدي نقولها مش نحبوا يرجع لو سي با سا خاطر امبوسيبل معناتها نجمو نوصلوا نقبلوه هو في شخصه ولا بو نامبورت، امبوسيبل معناتها هذيك حاجه الى الممات معناتها عبد ما يقبلهاش، خاطرنا ياسر ظلم عباد، ياسر عذب عباد. نشوفوا حتى تويك كل مره يسربونا معناتها فيديوهات تاع التعذيب اللي كان يقوم به معناتها السياسيين ولا النشطاء ولا الحقوقيين اللي عندنا في تونس. فريمون معناتها انت تقول انا نحطه في المونقيله نتاع شارع حبيب بورقيبه، واللي ماشي يضرب اللي جاي يضرب نقتلوه معناتها بشويه بشويه، معناتها نعطيوه اعدام بالرالونتي نعدموه معناتها. اما كانت العيشه مش يمكن انا معناتها تابعه الطبقه المتوسطه بتخبيها نقول كنت عايشه نورمال، كنت كان لازم معايا 10,000 معناتها في مكتوبي نقدي ونعبي معناتها قفه، تويك ال 10,000 هذيك ما عادش تعمل حتى شيء، فهمت؟ ال 10,000 تويك تخش عليها 100 فرنك ولات، بخاطر نجموا معناتها هذايا نقدروه نورمال خاطر نحنا في ثوره، خاطر خسرنا برشا المنشآت اللي تكسروا في الثوره واللي عاودوا ترميمهم اللي خسرناه، المحلات اللي تسرقت في الثوره كيف معناتها هذايا الكل توت ان انشينمون معناتها 2011 2015 4 سنين مش برشا راه. ثورات في العالم يقعدوا بال15 سنه باش تتصلح البلاد ويرجع بالكدا، نحنا قاعدين نحاولوا نصلحوا بلادنا بشويه بشويه ونتصديوا لكل الظواهر اللي باش تضرب شعب تونس، باش تضرب ابناء تونس، خاطر تونس معامله على شبابها. كيف تشوفي الافنير نتاع تونس؟ تونس والله ان شاء الله سؤال معناتها بالحق بالوضعيه الحاليه ما نجموش نشوفوها تونس، يمكن نأملوا انها تكون معناتها بلد ديمقراطي، بلد الحريات، بلد متطور، باش نقول باش نخرجوا من العالم النامي معناتها باش نمشي نوليو متابعين البلدان المتقدمه. صعيبه شويه في ظرف معناتها هكايا من هنا ل10 سنين ولا 20 سنه اخرين، اما حتى شيء هو صعيب طونكو اراده الشعب موجوده.
وكيف إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. معناتها نحن مادمنا نحب الحياة لابد أن نوصلوا ونعاونوا بعضنا لو ماكسيموم. وكيف تشوف انت شباب تونس كيف هما يستعملوا على الافنير نتاع تونس؟ والله شباب تونس كنا كيف معناتها نحن اللي تحكي معاه معناتها يقول لك والله هاني فاتت من البطاله ولا هاني فديت والوضعيه ونحب نحب نسافر لك البلاد ونحب نمشي نشوف بلاصه واحده اخرى نخدم فيها مثلا ماشي خدم لهنا اكسترا. اما يلزم الشباب التونسي انا معناتها حسب رايي وديما حتى في معناتها في حياتي حتى النقابيه اول حاجه ماذا بيا نبداو بها حملات تحسيسيه وتوعويه خاصه للشباب.